कब्रिस्तान नमूज़ जी हद शुरू थी चुकी है नजफ़। بابا ديجي الرحمن من باب الرسول. وين باب الرسول؟ ما عندنا شو تأكد إذا عجبني إذا موجود شرطة معنا. شوف هذا النت هذا باب الرسول يجي منه جهزت على الموقع غير असां किथे आहियूं उहो हणोसि वरी करो। السلام عليكم شلونك يروح؟ اقول لك باب الرسول وين صار؟ باب الثاني إيه، ديجي هذا. يا الحمام يا الله الله عليكم हाणे तव्हां पंहिंजी ऐप खोलंदव न उतो ई तव्हांखे ख़बर पवंदी असां किथे पहुता आहियूं। ها طلع مضبوط ولا؟ شوفوا في هناك هذا هو الشارع. आगे निकली हो शॉर्टकट हो जाए इसका वर زي قبل احسن والله تمنى هاي واحد ها هاي واحد واحد فاصل. ايه بالضبط كذا حنوصل مضبوط والله شوي اي مظبوط. شوف هاجي ها هاجي بيها माशाल्लाह नहीं वॾो आहे तमामु हे बि बिल्कुलु वॾो आहे हिन जी तव्हां सेटिंग ॾिसो. हा Atas sana
استنى صحيح وين هذا؟ إيه، هناك واقف هناك. وين هو وين؟ هسه شوف اكو هناك بس. ليش تروح المكان طب وين هنا مو؟ بس نتأكد شو. بس هناك قريب، شوف دقيقة. تندلته وما تندله؟ دلل. مو قدام. لا راح نلوف من اي هاي اوكي. وين؟ والله؟ بعد شوي. واقف هنا بس اكو من هنا شارع قريب، مربع ثاني وثالث هناك. كان هناك نروح يم الشارع اوقف اعطيني مجال. كذا حاول مشي. هذا خاف مو نقول مو من هذا بذاك الصوب. هيك قصدي. من هناك. اي يخاف من ذاك الصوب هذاك. مو هذا الجهه بهذيك الجهه. اكو هذا المربع. بهذا المربع اي هو؟ هذا المربع. فاتني مجال شوي دقائق. يلا بس شوف هسه هذا لا اكو داخل شويه. خاف ذاك المرحوم مشي. عليكم يا عائلة الحقوق. इतने कबर है साहित्य बिठाई लगल निशा